السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة ديالي. لا فيديو ديال اليوم ان شاء الله غنديرو فيها اسئله ديال استوار ديال أنتيغون. ان شاء الله هاد الاسئله هما اون جينيرال، الا قدرتوا تجاوبوا عليهم وقدرتوا تفهموهم غادي تجاوبوا 100% على الاسئله اللي غيتحطوا لكم في ليكزامان ريجيونال ان شاء الله. الوغ غادي نبداو برومييرمون بلي كيسيون نشرحوهم، ابري حاولوا انكم تجاوبوا، ابري غنبداو في لي ريبونس. داكوغ. الوغ بروميير كيسيون كنجيو كنقولوا هنا كيل لو تيتر دو سيت اوفر، اشنا هو العنوان ديال هاد لوفر. داكوغ. لا دوزيام كيسيون هي كي لوتور، شكون هو لوتور. فوالا. ندوزو troisième question. À quel genre appartient de cette œuvre? حاولوا تجاوبوا روسكم دابا. À quel genre appartient de cette œuvre? Voilà. 4. Qu'est-ce qu'une tragédie? اللي ذكي غادي يجاوب. داكوغ. باش نقول لكم واحد الحاجه، دائما لي كيسيون حاولوا تقراوهم كاملين، باسكو في بعض الاحيان يعني كيكونوا لي ريبونس في لي كيسيون الاخرين تيكونوا باردون لي ريبونس فوالا تيكونوا لي ريبونس في لي كيسيون الاخرين الاجوبه ديال الاسئله الاولين. داكوغ. الوغ سؤال 4. كيسكو اون تراجيدي؟ 5. يعني شنو هي؟ شنو كنعنيو هنا تراجيدي؟ 5. Qu'est-ce que montre la mort sur la scène de théâtre? 6. Comment meurt un personnage؟ يعني كيفاش ماتت هاد الشخصيات؟ 7. Et pourquoi؟ 8. Pourquoi le roi a interdit à qu'on enterre le cadavre de Polynice؟ علاش؟ علاش الملك ما عطاش الاشاره باش تدفن بولينيس؟ فوالا سي سا، هذا هو السؤال. 9. pourquoi ريكويي اللي على فورس؟ علاش التجأوا للقوه؟ داكوغ. 10. كي devient-il دي تياكل؟ يعني علاش، يعني بحال قالك بيقصد السؤال علاش انتريسي ولا علاش حث على اتيوكل. 11. quels sont les personnages de la pièce؟ شكون هما الشخصيات ديال هاد لا بيس؟ فوالا. 12. pourquoi Antigone enterre le cadavre de son frère؟ فهمتوا السؤال؟ علاش أنتيغون بغات تدخل خوها اولا بغات تدفن خوها؟ علاش؟ La question 13. Comment s'appelle la chienne d'Antigone؟ Comment s'appelle la chienne d'Antigone؟ Voilà. ندوزو ل 14. À quelle heure sortit Antigone pour entrer son frère؟ معاش خرجات أنتيغون باش تدفن خوها؟ 15. avec quoi elle essayait de l'entrer؟
فهمتوا السؤال؟ علاش حاولات وباش تفهموها. 16 combien de temps dure l'histoire? Combien de temps dure l'histoire? 17 est-ce que Ismaël a accepté le projet d'Antigone? واش إسماعيل accepté لينا le projet d'Antigone? Et voilà 18. Est-ce que Antigone a une enfant démon؟ بدنا نشرح لكم 17 واش إسماعيل يعني بغات او لا اكسبتات هذاك المشروع اللي بغات دير أنتيغون. نجاوب عندكم، خاصكم تجاوبوا. الا جاوبتوني على هاد الاسئله راه فريمون غادي تقدروا تجاوبوا في الامتحان. فوالا اسكو أنتيغون اون انفون ديمون، واش أنتيغون عندها شي ولد من ايما؟ فوالا 19 à qui Antigone avait envoyé la lettre et avant sa mort لمن رسلت الرساله؟ 20. هنا راه قلبت لي من الترتيب. alors 20 que voulait faire Crayon pour étouffer à l'affaire؟ اشنو بغا اولا Voilà, 20 que fait Crayon avant de devenir roi؟ اشنو بغا يدير كريون من بعد الملك؟ اشنو كان بغا يدير لو روا من بعد الملك؟ et voilà et enfin que signifie le mot نونو؟ علاش عطينا هذا الاسم ديال نونو؟ alors maintenant ندوزو les réponses. d'accord et voilà دابا ندوزو ان شاء الله les réponses ديال هاد لي كيسيون هادو اللي ديجا شرحناهم. فوالا كيف ما قلنا في السؤال الاول شنو هو العنوان؟ فوالا العنوان ديال النص بيان سور خصكم تكونوا عارفينه هو أنتيغون. فوالا الوغ لا دوزيام كيسيون قال لك شكون هو لوتور؟ هو جان أونول. فوالا troisième question à quel genre appartient cette œuvre؟ يعني شنو هي النوعية ديال هاد الرواية؟ داكوغ النوعية ديال الرواية au genre théâtral. la réponse هي au genre théâtral et plusieurs précisément c'est une tragédie. voilà ندوزو la quatrième question. هو قال لك شنو هي يعني كيسكو تراجيدي؟ شنو هي تراجيدي هي يعني شي حاجه كتسالي بالموت او المآسي. c'est une pièce de théâtre qui se termine tragiquement. un ou plusieurs personnages trouvant la mort à la fin. c'est le cas d'Antigone, Démon et Eurydice. يعني هاد لا بيس تياتر كتسالي تراجيكمون، كتسالينا بالموت، بالمآسي، بالمعاناة. داكوغ فيها واحد ولا بزاف الاشخاص اللي كيموتوا في النهايه. وفي هاد الحاله ديال هاد ليستوار عندنا المثال ديال الموت، فاش غتموت في الاخر أنتيغون ايمون اي أوريديس. داكوغ غندوزو للسؤال الموالي هو السؤال الموالي هو comment meurent ces personnages؟ علاش ماتوا اولا كيفاش ماتت هاد البيرسوناج alors Antigone est entrée à vivant. Antigone دفنات حية. Aimant enfonce dans son sien une épée. يعني ايما
خشى في البطن ديالو واحد السيف اولا يعني في كرشو خشى موس. داكوغ. اي اوريديس سو كوبي على كروش، يعني اوريديس انتحرات ولا قطعت راسها ولا. داكوغ. السؤال الموالي قالك بوركوا. داكوغ. علاش Antigone est condamné à mort et à part son oncle maternel, le roi, criant. قال ليك أنتيغون حكم يعني تحكم عليها بالموت من طرف فوالا عمها اللي هو كريون. car il a bravé sa loi en enterrant le cadavre de son frère Polynice. ولكن فوالا ولكن حقاش انها شجاعه وبغات تدفن خوها، هادشي حقاش بغات تدفن خوها. فوالا. que le roi a ajouté un plein démon suicidaire parce que son père, le roi, a condamné sa fiancée d'Antigone à la mort. Eurydice, la mère démon, a suicidé lorsqu'il a appris à la mort de son petit. Alors هنا أنتيغون تحكم عليها بالموت من طرف عمها، ولكن رغم ان داكشي كامل هادشي يعني حقاش انها شجاعه وبغات تدفن خوها. ايمو علاش؟ ايمو حقاش مني شاف باه بغا يقتل الخطيبه ديالو، واوريديس حقاش سمعات ان ولدها مات. هادشي هو الجواب. داكوغ. نعاودو هنا قال ليك كومون مورون سي بيرسوناج، علاش ماتوا لينا هاد لي بيرسوناج اولا كيفاش ماتت. انتيغون دفنات حيه، ايمور شاف راس في البطن ديالو موس، اوريديس يا كوبي على يعني انتحرت. هنا قال لك علاش هادشي كامل. انتيغون حقاش انها يعني بغات تدفن خوها وهداك الشيء تحكم عليها بالموت. ايمو حقاش مني شاف بابا بغا يقتلها بيقتل الخطيبه ديالو. اي اوريديس حقاش سمعت ان ولدها ايمو مات. داكوغ. لا كيسيون 8 اللي كتقولك pourquoi le roi interdit à qui entrer la cadavre de Polynice. علاش لو روا منع الدخول ديال او الدفن. داكوغ. علاش لا ريبونس هي car le roi le considère comme un traître. Polynice s'est allié des princes étrangers pour attaquer Thèbes gravement par son frère Étiocle, enfin s'emparer du pouvoir. Alors question 8 علاش ما بغاوش؟ حقاش الملك ما عطاش الاشاره، لو روا ما عطاش الاشاره ان باش يتدفن لينا بولينيس، وهذا حقاش اعتبر ان الدفن ديالو خيانه بالنسبه للوطن. لان هادشي علاش حقاش بولينيس حاول انه يهجم على خوه باش ياخذ السلطه اولا باش ياخذ الملوكيه. Et voilà, la question 9. Pourquoi recourir à la force? علاش التجؤوا للقوة؟ ها هي la réponse. Après le départ de leur père Oedipe, les deux frères se sont mis d'accord pour revenir à tout, mais après un an, Étiocle refusa de céder le pouvoir à son frère. Alors هنا السؤال السبت علاش التجؤوا للقوه من بعد البدايه يعني ديال اوديب. اشنو دار؟ عطى قال لهم كل واحد في الخوت غادي يحكم عام، ولكن واحد اللي هو اتيوكل رفض الاتفاقيه. داكوغ. ندوزو لا كيسيون سويفون اللي هي 11. قال لك شكون هما لي بيرسوناج باهيين. كاينه انتيغون هي وكاينه لا سور اسمان، la nourrice, puis le roi, Kin Crayon, Eurydice, le père démon, et mon fils de roi et fiancé d'Antigone. Enfin les gardes,
les garde وعاد le messager et le corps. D'accord? En 12, la question 12. Pourquoi Antigone sentait entrer le cadavre de son frère? D'abord, la réponse, il considère cela comme un devoir. Après, elle dit qu'elle le fait sans savoir pourquoi. علاش بغات تدخل خوها؟ قالت لهم هذا حق، يعني هذا واجب، خاصنا ندفنوه، واخا هي ما عارفاش السبب علاش. Et comment s'appelle le chien d'Antigone سميتو Douce. À quelle heure est sortie Antigone pour rentrer de Saint علاش خرجت باش تدفن خوها؟ À 4 heures du matin، يعني بحال قلنا مع الفجر. À 4 heures du matin، 4 ديال الصباح. Avec quoi elle essayait de l'enterrer؟ يعني بحال قلنا باش بغات تدفن، باش بغات تدفنو. Alors, d'abord avec la petite pile de son frère, Pauline qui les garde en cisaille et appuie en grattant avec ses mains. في الأول بدات كتقطع بواحد بدات كتحفر بواحد المجرفه صغيره. ابري من حصلوها لي غارد بدات كتكمل بصباعها وبيديها باش تدفنو. Alors la question suivante. Combien de temps dure l'histoire? Voilà. شنو هو le temps ديال هاد l'histoire? Dans la tragédie, il y a fameuse règle des 3 unités qui impose l'unité du temps, du lieu, de l'action, c'est-à-dire que l'action doit se passer dans le même lieu, dans un temps limité par plusieurs de 24 heures, et l'action doit être unie dans la pièce, l'action, et voilà, comme le début, et elle s'est terminée à la nuit. ندوزو la question suivante. قال لك اسمان واش اكسبتات لينا البروجي واش قبلات؟ non au début. Alors Ismène au début Ismène a peur de Crayon. Elle a essayé de convaincre sa sœur d'abandonner son projet. Mais lorsque le roi a condamné Antigone, Ismène veut mourir avec elle. يعني إسمين بقات هي خايفة من عمها، خايفة من عمها وخايفة من توقع شي حاجة لأختها. داكور. اسكو أنتيغون a enfant de mouche؟ أنتيغون عندها شي ولد من إيما؟ non. Il lui a parlé de l'enfant qu'elle aurait pour avoir. ما تكلموش إنهما كاع على هادشي. à qui Antigone avait envoyé la lettre écrite avant sa mort؟ لمن la question لمن رسلات à qui Antigone veut envoyer la lettre écrite avant sa mort؟ لمن رسلت رسالة قبل ما تموت الأمة bien sûr. qui voulait faire Crayon pour effeuiller l'affaire؟ اشنو دار Crayon pour effeuiller l'affaire؟ il voulait tuer les 3 gardes. قتل les gardes. Et la question 21 قال لك que faisait Crayon avant de devenir roi؟ شنو بغى يدير قبل يعني قبل الملوكية ولا قبل الملك؟ كان كيحاول انه ينتريسي لينا voilà s'intéresser que religieux ou antiquité. Alors la question الاخرى هي علاش كيسميو لا نوريس بنونو؟ كي سينيفيا لو مونونو؟ يعني لاش كيرجع لواحد الحاجه ديال لانفانتيل يسينيفيا نوريس، يعني كيرجع لينا الطفوله. هنا نقدر نقول لكم سالينا على هاد لي كيسيون. الا قدرتوا تجاوبوني، الا قدرتوا تجاوبوا بوحدكم
وقدرتوا تفهموا بوحدكم. يعني راه فريمون ما عندكم مناش تخافوا ان شاء الله. في ليكزامان ريجيونال اللي ما بقى لي ان شاء الله والو. يعني راه هاد لي كيسيون اللي جاوبتوني عليهم فريمون سيروا اورسكم مرفوع، ما تخافوش ان شاء الله. حقاش كما كتعرفوا يقدر يتحط يقدر يتحط لكم هاد هذا ولا لابواط، وانتم تختاروا شنو بغيتو دوزو. داكشي على حسب كل واحد شنو اللي مبريباري، وشنو حافظ، شنو هذا وشنو بزاف د الحوايج. يلا نخليكم دابا، نتمنى تفهموا تكونوا بريبارين مزيان وموجدين مزيان.